شاء الله معانا شابتر بالمونري والجوت. الشابتر ده فيه 4 مواضيع. اول حاجة هو الكولد والكاف، ادوية البرد والكحة. تاني حاجة الازمة اللي هو الربو او حساسية الصدر. تالت حاجة الانفيزيما وهنعرف يعني ايه. والموضوع الاخير هو موضوع الجوت او النقرس. اول 3 مواضيع هي اللي ليها علاقة بالبلمونري سيستم بالجهاز التنفسي. الموضوع الاخير اللي هو الجوت او النقرس. هنبدأ ان شاء الله باول حاجة هو موضوع الكولد والكاف، ادوية البرد والكحة. الاول عايزين نعرف تعريف مبسط عن الكولد، عن البرد. الكولد هو عبارة عن فيرال انفكشن، عدوى فيروسية بتصيب الابر ريسبيراتوري تراكت، الجزء العلوي من الجهاز التنفسي. مقصود بالابر ريسبيراتوري تراكت اللي هي منطقة النيزل كافيتي، الفارنكس اللي هو البلعوم، واللارنكس اللي هي الحنجرة، لكن ملاش علاقة باللانج ولا ليها علاقة بالتراكية. الأعراض بتاعة البرد بتبقى عبارة عن راني نوز، سيلان الأنف، سنيزنج اللي هو العطس، بودي اكس أوجاع في الجسم، وجنرال فاتيج تعب وإرهاق في الجسم كله. ايه الفرق بين الكولد وبين الفلو؟ الكولد اللي هو البرد، الفلو اللي هي الانفلونزا. الاتنين عبارة عن فيرال انفكشن، الاتنين ليهم نفس الأعراض اللي هي سنيزنج وراني نوز وبودي اكس والجنرال فاتيج. لكن الفرق ان الفلو اعراض الانفلونزا بتبقى اعراضها مور سيفير عن الكولد، اعراضها اشد من اعراض الكولد، وكمان بيبقى معاها كف، غالبا بيبقى معاها كف. الفرق التاني والاهم هو ان الفلو انفكشن او الفيروس بتاع الانفلونزا ده فيروس مور سيفير عن الكولد، يعني لو ما تعالجش كويس ممكن يؤدي لساينس انفكشن، التهابات في الجيوب الانفيه، ممكن يؤدي لاير انفكشن، التهابات في الاذن، ممكن يوصل لنمونيا، التهاب رئوي، ممكن يؤدي لسبسس اللي هو تسمم الدم، ده في حاله ان هو ما تعالجش كويس. يبقى الفرق ما بين الكولد وبين الفلو، الاتنين ليهم نفس الأعراض، لكن الفلو أعراضها أشد. الفلو الكومبليكيشنز بتاعتها أكتر، وممكن تؤدي لإنفكشن في الجيوب الأنفية أو في الأذن أو التهاب رئوي، وممكن توصل لسبسس. كمان الإنفلونزا بيبقى ليها فاكسين، وده مش موجود مع الكولد. أدوية الكولد كل الرول بتاعها ان هي بتعمل تريتمنت للسيمتومز، بتقلل الاعراض وبتقلل السيفيريتي بتاعه المرض، لكن هو الفيروس كده كده بيروح لوحده، بياخد الكورس بتاعه في الجسم من اسبوع ل2 وبيخف. فكرة الأدوية اللي بتستخدم في علاج الكولد ان هي بتقلل الأعراض بتاعة المرض، بتقلل السيفيريتي بتاعة المرض. يبقى نقرا كده الكلام المكتوب اهو. الكولد هو common viral infection للأبر respiratory tract. السيمتومز بتاعتها runny nose, sneezing, body aches و general fatigue. الفلو symptoms are more severe than cold symptoms, والفلو symptoms may include الكف و can lead to sinus infection و ear infection, pneumonia و sepsis. اخر حاجة قلنا ان الادوية بتاعت الكولد ميديسنز اللي هي الادوية اللي بتخرج OTC تعمل treatment للsymptoms وبتقلل severity of illness until virus has run its course, usually بياخد من 1 to 2 weeks. ده بالنسبة للكولد. بالنسبة للكف هي عبارة عن حركة لا إرادية من الجسم، ريفلكس من الجسم، بيحاول يطرد أي حاجة موجودة في منطقة الثروت، منطقة الحنجرة، سواء كان ميوكس أو كان أي إيريتانت، أي مادة غريبة، أي فورين إيريتانت، زي مثلا الدخان بتاع السجاير، زي مثلا التراب أو الهواء البارد. كل ده ممكن يعتبر إيريتانت، بيحاول الجسم يخرجه عن طريق الكف. يبقى هي عبارة عن common reflex action that clear the throat from mucus والforeign irritant. طيب ايه هي الادويه اللي بتستخدم في علاج الكولد؟ هنتكلم الاول عن الكولد. نوعين من الادويه، انتي هيستامينيك والدي كونجستشن. انتي هيستامينيكس اللي هي ادويه مضاده الهستامين، مضادات الحساسيه. الرول بتاعها ان هي بتقلل السنيزنج والراني نوز، بتقلل العطس وبتقلل سيلان الانف. في منها نوعين، اول حاجه اكتشفوها اللي هي الفيرست جنريشن. الادويه دي كانت مشكلتها ان هي سيديتنج، ان هي بتنيم، زي الكلوروفينيرامين والدايفنهيدرامين. السكند جنريشن تاني حاجه اكتشفوها عالجوا فيها مشكله السيديشن، هي ادويه نون سيديتنج زي الستريزين، لوراتيدين، والفيكسوفينيدين، اسيتاميزول والترفينادين. الاثنين الاخر الاسيتاميزول والترفينادين، الدوايين دول حصل لهم ويزدرول من الماركت، اتشالوا من الاسواق من زمان، وده بسبب ان هم بيعملوا كاردياك اريزميا، بيعملوا عدم انتظام في ضربات القلب.
عشان كده الموجود معانا دلوقتي اللي المهم نعرفهم الستريزين، لوراتيدين، والفيكسوفينيديت. نعرف الاسمين التانيين ونعرف ان هم حصل لهم withdrawal من الماركت. ده بالنسبة للانتي هيستامينكس، مش عايزين نعرف عنها اكتر من كده. النوع التاني ديكونجستنت اللي هي مضادات الاحتقان. ايه المقصود بالاحتقان؟ الاحتقان هو تجمع الدم في منطقة النوز، وده اللي بيخلي يحصل التهاب في الميوكس ممبرين بتاع النوز، فبتبدأ المنطقة دي يحصل فيها التهاب ويقل الممر بتاع الهواء، المكان اللي بيمر فيه الهواء بيقل، فبيبدأ البيشنت يحس ان هو انفه مقفولة، تسمى ستافي نوز اللي هو انسداد الانف. فكرة الديكونجستنت ان هو هيقلل الدم اللي واصل للنوز عن طريق ان هو هيعمل فازو كونستريكشن، وبالتالي هيقلل الكونجيشن، هيقلل الاحتقان ده. يبقى هو فكرته ان هو بيقلل النيزل كونجيشن عن طريق اكتيفيشن للالفا ريسبتورز. لما يحصل اكتيفيشن للالفا ريسبتور بيحصل نيزل فازو كونستريكشن. طالما بيحصل اكتيفيشن للالفا ريسبتور يعني هو اجونست للالفا ريسبتور، يبقى هو بيشتغل سمباسومايميتك يعني اجونست للالفا ريسبتور. لكن لو كان انتاجونست كان هيبقى اسمها سمباسوليتك. يبقى هو بيعمل اكتيفيشن للالفا ريسبتور يعني سمباسومايميتك على الالفا ريسبتورز كوزنج نيزل فازو كونستريكشن، وكمان بيعمل ريليف للراني نوز. السايد افكت بتاعت الادويه دي هي بتعمل هايبرتنشن، بتزود الضغط، بتعمل تاكي كارديا، بتزود ضربات القلب. عشان كده المفروض تستخدم ويز كوشن مع العيانين المرضى اللي عندهم كارديوفاسكولار ديزيز، مشاكل في القلب، اسكيميك هارت ديزيز، مشاكل في الكوروناري ارتريز، او المرضى اللي عندهم هايبرتنشن اللي عندهم اصلا ارتفاع في ضغط الدم. كمان بتعمل drowsiness، دوخة، ونيرفسنس، انفعال أو عصبية. يبقى الديكونجستنت عرفنا عنها الميكانيزم اوف اكشن وعرفنا السايد افكت. في نوت مهمة جدا لازم نعرفها عن الديكونجستنت، والمفروض ان هي تتقال لأي بيشنت بنطلع له الدواء ده OTC، خصوصا لو هي حاجات توبيكال، لو هي بخاخات المريض بياخدها وبيفضل يستخدمها يعني كل يوم، مع ان الصح ان هي بتستخدم فقط لمدة من 5 ل7 ايام، عشان هي لو استخدمت اكتر من المدة دي بدل ما هتعمل فازو كونستريكشن هتعمل فازو دايليشن، وهتعمل ريباوند كونجيشن يعني هتزود الكونجيشن اكتر. يبقى long term use more than 5 to 7 days of nasal decongestant has been associated with rebound congestion يعني rebound vasodilation. فعشان كده بنقول للمريض ان هو اقصى حاجة بيستخدمها 5 ل7 ايام وبعد كده بيوقفها. في منها أدوية أورال وفي منها التوبيكال اللي هي البخاخات أو النقط. بالنسبة للأورال عايزين نعرف فيهم سودو إفيدرين، الفينايل إفرين، الإفيدرين، والإبنفرين. الإبنفرين عايزين نعرف عنه برضو إن هو بيستخدم كمان في علاج السيفير أزمة وعلاج الأنافلاكتيك شوك اللي هي الحساسية الجامدة. ده بالنسبة للأورال. بالنسبة للتوبيكال في منها الإفيدرين، السودو إفيدرين، الفينايل إفرين، والزايلوميتازولين، وده يمكن أكتر حاجة بتستخدم اللي هو الأتروفين أو الأفرين والنافازولين. يبقى احنا قلنا كده الديكونجستنت عرفنا عنها الميكانيزم اوف اكشن والسايد افكت وبتستخدم لمدة قد ايه، وعرفنا الاكزامبل عليها سواء اورال او توبيكال. ده بالنسبة لأدوية البرد. بالنسبة بقى للعلاج بتاع الكف هنتكلم عن 3 أنواع. اول حاجه ميوكوليتيك الاكسبكترانت، تاني حاجه، تالت حاجه الانتيتوسيف او الكاف سبريسنت. اول حاجه اللي هو الميوكوليتيك اللي هو مذيب البلغم. ده كل فكرته ان هو بيكسر الميوكس، بيخليه اسهل ان هو يخرج. يبقى هو بيكسر الميوكس فبالتالي بيقلل الفيسكوسيتي، بيخليه للسك، بيخليه ايزير ان هو يخرج مع الكف. ده كل فكرته. اكزامبل عليه مهم ان احنا نعرفه اسيتايل سيستاين، امبروكسول، بروموهكسين، والكاربوسيستين. امبروكسول ده عبارة عن ميتابولايت من البروموهكسين، لكن الاتنين موجودين يعني في امبروكسول لوحده وفي بروموهكسين لوحده. ده بالنسبة للميوكوليتيك. تاني حاجة الاكسبكترانت اللي هو طارد البلغم. هو فكرته نفس الحكاية ان هو بيقلل الفيسكوستي بتاعة الميوكس ويخليه اسهل ان هو يخرج مع الكف، بس هو بيعملها بطريقة مختلفة، ان هو بيزود البرونكيال سكريشنز وبالتالي بيدوب البلغم. هو بيدوب البلغم وبيخليه كثافته تقل وبيخليه برضو اسهل ان هو يخرج مع الكف. Increase the bronchial secretion and make it easier to cough up mucus from the airways and lung.
اكزامبل عليه برضو مهم ان احنا نعرفهم: جوايفيناسين اللي هو اسمه التجاري المعروف ميوسينكس، بوتاسيوم ايودايد، الامونيوم كلورايد، صوديوم بايكربونات والاسيتيت سواء كانت صوديوم او بوتاسيوم، يعني الصوديوم اسيتيت والبوتاسيوم اسيتيت، الكريوسوت، سكويل، ايبيكاكوانا، والاسينشال اويلز زي الايكاليبتس. اخر 3 دول حاجات طبيعيه، السكويل والايبيكاكوانا والايكاليبتس، مهم برضو ان احنا نعرف اساميهم. اخر حاجه في علاج الكف هي الادويه الانتي تصف او الكف سبريسنت. الادويه دي بتستخدم في علاج الدراي كف، يعني مفيش ميوكس، هي كل فكرتها ان هي بتقلل عدد المرات بتاعه الكف، كف سبريسنت. اكزامبل عليها زي الاوبيويد، كودايين والفولكودايين والمورفين، وزي كمان الدكستروميثروفان والبنزوناتات والايزو امينايل. كده احنا خلصنا الادويه بتاعه الكف. ميوكوليتكس عرفناها، الاكسبكتورانت عرفناها، والانتيتوسيف عرفناها. في نوت مهمه جدا عايزين نقولها على ادويه الكولد بريباريشن. according to الKSA، according to القوانين والريجوليشنز بتاعه الKSA السعوديه، الادويه دي ما ينفعش تستخدم للاطفال اقل من 2 سنين. مهم ان احنا نعرف المعلومه دي، ومهم ان احنا نعرف السن، ما ينفعش تستخدم اقل من 2 سنين. كده احنا خلصنا موضوع الكولد والكف. احنا كل اللي قلناه هنا، قلنا التعريف بتاع الكولد، وعرفنا ايه الفرق بينه وبين الكف، وقلنا الفرق بينه وبين الفلو، وقلنا التعريف بتاع الكف. قلنا الادويه بتستخدم في علاج الكولد الانتي هيستامينيك، قلنا فيها الفيرست جنريشن والسكند جنريشن وعرفنا الفرق بينهم. تاني حاجه قلناها الدي كونجستنت والامثله عليها سواء اورال او توبيكال. بعد كده اتكلمنا عن ادويه علاج الكحه، الكاف، الميوكوليتكس والاكسبكترانت والانتيتوسيف. في اخر حاجه النوت المهمه جدا عن استخدام ادويه الكولد، ان هي مينفعش تستخدم اقل من سن 2 سنين. كده احنا خلصنا اول موضوع في ال4 مواضيع اللي معانا. تاني موضوع في الشابتر هو موضوع الأزمة اللي هو الربو أو حساسية الصدر. التعريف بتاع الأزمة هو chronic inflammatory disorder في airways. chronic يعني مرض مزمن، يعني ملوش علاج نهائي. يعني once المريض اتشخص ان عنده أزمة، بيبقى المريض ده أزماتيك وليه precautions معينة وليه أدوية معينة المفروض بياخدها with caution. طيب ايه هو الانفلاماتوري disorder في الايرويز؟ ده شكل الايرويز في الشخص النورمال اللي ما عندوش أزمة. هنلاقي ان الجدار بتاع الايرواي قليل والممر بتاع الهواء واسع. لكن في الشخص الازماتيك بيبقى العكس، الجدار بتاع الايرواي بيحصل فيه انفلاميشن، حجمه بيزيد، والممر بتاع الهواء نفسه بيقل، بيبقى كمية الهواء اللي داخله قليلة. زي الصورة دي، اول صورة هي صورة النورمال ايرواي، الجدار بتاع الايرواي نفسه حجمه قليل والممر بتاع الهواء واسع. في الازماتيك بيشنت، الازماتيك ايرواي، بيبدأ حجم الجدار ده يزيد، يحصل فيه انفلاميشن فحجمه يزيد والممر بتاع الهواء بيضيق. اما بقى خلال الاتاك في الازماتيك بيشنت، خلال الاتاك بيبدأ الانفلاميشن ده يزيد جدا ويزيد حجم الجدار ده جدا ويقل الممر بتاعة الهواء، زائد كمان ان بيحصل تايدنس او constriction في السموث ماسل بتاعة الايرواي نفسه. يعني بيبدأ ممر الهواء يضيق ويبدأ يحصل constriction في الايرواي، فكمية الهواء اللي داخله بتبقى قليلة جدا، وده اللي بيعمل الاتاك، ويبقى لازم المريض ساعتها ياخد البخاخة بتاعته او ايا كان التريتمنت اللي هياخدها. يبقى تعريف الأزمة هو عبارة عن chronic inflammatory disorder في airways causing recurrent periods of. الأعراض اللي بتيجي خلال الأتاك هي ايه؟ wheezing اللي هو صوت تزييق أو صوت صفارة، المريض بيحس بيه مع الأتاك. وكمان الدكتور لما بيسمع الشيست بالسماعة بيسمع صوت الويزنج ده واضح جدا. chest tightness ضيق في النفس، chest pain وجع في الصدر، shortness of breath يعني المريض مش عارف ياخد نفسه، و coughing يعني الكحة سواء كان فيها ميوكس أو لا، وغالبا بتبقى من غير ميوكس. الأعراض دي بتظهر خصوصا at night بالليل وفي ال early morning. الأزمة ممكن تيجي في أي سن، لكن غالبا هي بتيجي في سن التشايلد هود في الأطفال، وبيفضل طول حياته معروف ان المريض ده أزماتيك. طيب ايه هي الأدوية اللي بتستخدم في العلاج بتاع الأزمة؟
احنا هنقسم الادويه دي لاربع انواع: ريليفر اول حاجه اللي هي الادويه بتستخدم خلال الاتاك، كنترولر وبريفنتر، واخر حاجه الاذرز اللي هي الادويه بتبقى اد اون في العلاج بتاع الازمه. احنا عشان نفهم التريتمنت بتاعه الازمه، عشان نفهم كل واحد من دول، عايزين نقول خريطه صغيره كده دي اللي هنمشي عليها عشان نفهم الميكانيزم بتاع كل دواء بيشتغل ازاي. اول حاجه اللي بيحصل خلال الازمه، بيجي الانتيجين او التريجر او الاريتنت او الماده اللي هتعمل الازمه دي، الحاجه اللي هتعمل irritation، الايروي اللي هتعمل الانفلاميشن دي بتحفز خروج الانفلاماتوري ميديتورز اللي هي زي الليمفوسايتس، المونوسايتس، الايزينوفيل، اليوكوترينز، وزي الهستامين. الانفلاماتوري ميديتورز دي هي اللي بتروح على اللنج، تبدا تعمل انفلاميشن في الايروي، يبدا الجدار نفسه سمكه يزيد ويبدا ممر الهواء يقل. اللي بيعمل كده هي الانفلاماتوري ميديتورز اللي بيحفزها الانتيجين او التريجر او الاريتنت. ده اول حاجه. تاني حاجه عايزين نقولها ان اللنج نفسها فيها نوعين من الريسبتورز، البيتا 2 ريسبتور والماسكارينيك ريسبتور. البيتا 2 ريسبتور الاكتيفيشن ليها، يعني اي دواء بيبقى بيتا 2 اجونست بيعمل برونكو دايليشن، على العكس الماسكارينيك ريسبتور اكتيفيشن للماسكارينيك ريسبتور بيعمل برونكو كونستريكشن، بيعمل ضيق في الايرويز. ده احنا بنتكلم على الماسلز بتاعه الايرويز، هنا بيحصل برونكو كونستريكشن مع الماسكارينيك، وهنا بيحصل برونكو دايليشن مع البيتا 2 اجونست. خلاص كده دي الخريطة احنا هنرجع لها كل شوية عشان نفهم كل دواء بيشتغل ازاي. اول حاجة معانا اللي هو الريليفر، هنقول فيه حاجتين: البيتا 2 اجونست والماسكارينيك انتاجونست. دول مكانهم فين هنا؟ البيتا 2 اجونست هو اجونست على البيتا 2 ريسبتور في اللنج، وبالتالي بيعمل برونكودايليشن. الماسكارينيك انتاجونست هو انتاجونست للماسكارينيك ريسبتور في اللنج، يعني بيوقف شغل الاسيتايل كولين على الماسكارينيك ريسبتور، وبالتالي بيوقف البرونكو كونستريكشن، فبيعمل برضو برونكودايليشن. ده كده اول حاجه في التريتمنت ده، اللي هي ادويه ريليفر، يعني بتستخدم خلال الاتاك لان هي شورت اكتنج، الانست اوف اكشن بتاعتها سريعه، بتشتغل بسرعه وبتعمل برونكودايليشن بسرعه. اول حاجه السابا اللي هي شورت اكتنج بيتا 2 اجونست، زي السالبيوتامول اللي هو ليه اسم تاني اسمه الالبيوترول، زي بخاخه الفنتولين او الفنتمكس ده الاسم التجاري بتاعها، زي التربيوتالين، البيربيوتالين، البيربيوتيرول، والهيكسوبرينالين اللي هو ليه اسم تجاري ابرادرول، المهم ان احنا نعرفه، الفينوتيرول والايزوبرينالين. الايزوبرينالين ده هو بيتا 2 اجونست لكن هو بيتا 1 كمان، يعني هو نون سيلكتيف، بيتا 1 اجونست وبيتا 2 اجونست، فطبعا كده هو بيأثر على الهارت لان البيتا 1 ريسبتور بيشتغل على الهارت، عشان كده هو ما بيستخدمش كتير. بس احنا عايزين نعرفه كاسم ونعرف الميكانيزم بتاعه ان هو نون سيلكتيف بيتا اجونست. الادويه دي بتستخدم في التريتمنت بتاع الازمه اتاك، وكمان في البريفنشن بتاع الازمه اتاك. يعني المريض لو هو مريض ازماتيك، خلاص احنا قلنا ان هي حاجه كرونيك، وهيعمل اكسرسايز او هيعمل حاجه فيها مجهود، عارف ان هي دي ممكن تجيب له الاتاك بتاع الازمه، ممكن هو ياخد بخيتين من الدواء قبلها بحيث ان هو يعمل بريفنشن للاتاك. طيب الميكانيزم اوف اكشن احنا قلنا ان هي بتعمل ريلاكسيشن برونكيال سموث ماسل، يعني هي برونكو دايليتر عن طريق الاكتيفيشن للبيتا 2 ريسبتور الموجود في اللنج. السايد افكت بتاعتها هي بتعمل بالبيتيشنز، بتعمل خفقان او يعني بتزود ضربات القلب، المريض بيحس بضربات قلبه. تريمورز اللي هي رعشة في الجسم، هي تعتبر سيجرز يعني تشنجات، بس حاجة بسيطة جدا منها، يعني فورم بسيط خالص اللي هو التريمورز أو الرعشة. تاكيكارديا زيادة ضربات القلب، هايبرجلايسيميا بتزود السكر، هايبرتنشن بتزود الضغط، وهايبوكاليميا بتقلل البوتاسيوم. السابة بتعمل هايبوكاليميا، وعشان كده هي بتستخدم في العلاج بتاع الهايبركاليميا. دي معلومة كده ايه على جنب. طيب احنا كده قلنا السابا شورت اكتنج بيتا 2 اجونست، زي السالبيوتامول اللي هو الالبيوترول، زي التربيوتالين، البيربيوتيرول، هيكسوبرينالين، فينوتيرول، والايزوبرينالين.
قلنا بتستخدم في التريتمنت والبريفنشن الاتنين. الميكانيزم اوف اكشن بتاعها ان هي برونكو دايليتور عن طريق ان هي بيتا 2 ريسبتور اجونست، وعرفنا السايد افكت بتاعها بالبيتيشن، تريمور، تاكيكارديا، هايبركلايسيميا، هايبرتنشن، هايبوكاليميا. تاني حاجة في الريليفر اللي هو السامة short acting muscarinic antagonist او short acting anticholinergic يعني عكس الاسيتايل كولين، زي الابراتروبيان برومايد اللي هي معروفة باسم الاتروفنت. الاتروفنت دي بتتاخد انهاليشن، معروفة جدا طبعا. في منها تركيزين 250 وفي منها 500. السامة بتستخدم غالبا in combination مع السابة خلال الاتاك، خلال الأزمة exacerbation أو خلال الأتاك بتاع الأزمة. لو المريض كونتر انديكيتد للسابة للشورت اكتنج بيتا 2 اجونست ممكن ساعتها يستخدم السامة لوحدها، ويعني ده مش بيحصل كتير. المود اوف اكشن بتاعها ان هي بلوكينج الاكشن بتاع الاسيتايل كولين على الباراسمباثيك سايت في البرونكيال سموث ماسل. احنا قلنا على الماسكارينيك ريسبتور في اللونج، قلنا ان هي بتعمل له بلوكينج كوزنج برونكو دايليشن. السايد افكت بتاعها blurred vision يعني زغللة في العين، urinary retention بتقلل اليورين، بتحبس اليورين، وconstipation امساك. طبعا دي سايد افكت لاي حاجة بيبقى انتي ماسكارينك بيبقى ليها نفس السايد افكت ده، blurred vision urinary retention constipation. زي برضو الادويه اللي ليها انتي كولينرجيك سايد افكت، احنا مش بنتكلم هنا في علاج ازمه، لا هي ادويه ليها انتي كولينرجيك سايد افكت او ليها انتي كولينرجيك اكشن، زي الاتروبين والبنزوتروبين والبيوتروبيوم برومايد والهايوسين. دي عايزين نعرف الادويه دي ان ليها انتي كولينرجيك اكتيفيتي. طيب يبقى احنا قلنا كده السامة، عرفنا زي الابراتروبيوم برومايد، وعرفنا ان هي بتستخدم مع السابة خلال الاتاك. والمود اوف اكشن بتاعها هي ماسكارينيك انتاجونست، بتقفل الماسكارينيك ريسبتور او الشغل بتاع الاسيتايل كولين على الباراسمباثيك سايتس. وعرفنا السايد افكت بتاعتها blurred vision urinary retention constipation. كده احنا خلصنا الايه الريليفر. تاني حاجة اللي هو الكنترولر. الكنترولر دول هناخد فيهم دوايين، الكورتيكوستيرويدز واللابا لونج اكتنج بيتا 2 اجونست. دول مكانهم فين على الخريطة بتاعتنا؟ الكورتيكوستيرويدز الرول بتاعها ان هي بتوقف كل الانفلاماتوري ميدياتورز، بتوقف الليمفوسايتس والمونوسايتس والايزينوفيل، بتوقف كل الانفلاماتوري ميدياتور، وبالتالي بتقلل البرونكو كونستريكشن على اللنج. ده بالنسبة للكورتيكوستيرويد. طب بالنسبة لللابا لونج اكتنج بيتا 2 اجونست هي نفس الميكانيزم بتاع الشورت اكتنج، بس هي بتشتغل لمدة اطول، بيبقى الانس اوف اكشن بتاعها متأخر شوية عن السابا، بيبقى بتشتغل لمدة اطول. عشان كده هي تعتبر كنترولر، يعني مش بتستخدم خلال الاتاك، لا هي بتقلل حدوث اصلا الاتاك. طيب يبقى الكنترولرز هنقول فيهم حاجتين، كورتيكوستيرويدز واللونج اكتنج بيتا اجونست. كورتيكوستيرويدز في منها انهاليشن وفي منها سيستميك كورتيكوستيرويدز اللي هي الادويه الاورال او البارنترال. الانهاليشن زي البيكلوميسازون اللي هي الاسم التجاري بتاعها مهم نعرفه برضو، بيكوتايد، زي البيوديزونايد، السيكلوسينايد، الفلوتيكازون، موميتازون، وترايامسينولون. ده بالنسبة للأدوية الانهاليشن. الأدوية السيستميك احنا هنقولهم بالترتيب من الأضعف للأقوى، ومهم ان احنا نعرفهم بنفس الترتيب ده. أضعف حاجة فيهم هو الكورتيزون، بعد كده الهيدروكورتيزون، ميثايل بريدنيزون اللي هو بيساوي بيساوي البريدنيزون، بعد كده الترايامسينولون، بعد كده البيتاميثازون، بعد كده الديكساميثازون. يعني معنى كده الديكساميثازون هو اقوى حاجة فيهم، الكورتيزون هو اضعف حاجة فيهم، بعده الهيدروكورتيزون. عايزين نقول بس نوت صغيرة على البريدنيزون. البريدنيزون الماكسيمم ديلي دوز بتاعته هي 80 ملي جرام بير داي، الماكسيمم ديلي دوز بتاعته 80 ملي جرام في اليوم. طيب المود اوف اكشن احنا قلنا خلاص انتي انفلاماتوري، بتوقف كل الانفلاماتوري ميدياتورز. ايه هي السايد افكت بتاعه الكورتيكوستيرويدز؟ اول حاجه الكاشنج سيندروم. ايه هو برضو الكاشنج سيندروم؟
الكاشنج سندروم هو مرض عبارة عن زيادة الكورتيكوستيرويدز في الجسم سواء خارجيا، يعني سواء من الأدوية، أو زيادة طبيعية، زيادة إفرازها في الجسم. بتعمل أعراض كتير، أهمها اللي يهمنا اللي هو الراوند فيس أو المون فيس، اللي هو بتخلي الفيس يبقى راوندد. وكمان بتعمل صوديوم ووتر ريتنشن، بتجمع ميه في الجسم كله، وبتعمل كمان اوستيوبروسيس، بتخلي المريض عرضه للكسور، هشاشه عظام بتخلي المريض عرضه للكسور. ده كده باختصار الكاشنج سندروم. لو استخدمت الكورتيكوستيرويدز بطريقه غلط، استخدمت بكميه كبيره، ممكن تؤدي للكاشنج سندروم. كمان بتعمل هايبرجلايسيميا، بتزود السكر، هايبرتنشن بتزود الضغط، صوديوم ووتر ريتنشن يعني بتجمع الميه والصوديوم في الجسم عشان كده بتعمل ورم في الجسم كله. بتعمل اوستيوبروسيس، هشاشة العظام، بيبقى المريض عرضة للكسر. الكاتاراكت اللي هي الميه البيضاء على العين، اللي هي يبدأ يبقى فيه جزء ابيض او كلاود كده على العين، وممكن تغطي العين كلها، مش بس على قد اللينس بتاعه العين. وكمان بتعمل immunosuppression، بتقلل المناعة، بتعمل مايوباثي يعني ضعف في العضلات اللي هي نفسها muscle weakness، وكمان ممكن تؤدي البيبتيك ألسر، ممكن تؤدي لحدوث قرح في المعدة. طيب يبقى الكورتيكوستيرويد تاني احنا قلنا ان في منها انهاليشن وفي منها سيستميك. عرفنا المود اوف اكشن بتاعها على الخريطه اللي هو انتي انفلاماتوري. سايد افكت بتاعها كاشنج سندروم، هايبرجلايسيميا، هايبرتنشن، صوديوم ووتر ريتنشن، اوستيوبروسيس، كاتاراكت اللي هي الميه البيضاء على العين، وهي كمان immunosuppressant، بتقلل المناعه، بتعمل muscle weakness، وبتعمل بيبتيك ألسر. النوت اللي عايزين نقولها على الكورتيكوستيرويدز، هي ليها استخدام تاني غير الأزمة. الكورتيكوستيرويدز ليها طبعا استخدامات كتير، اللي عايزين نعرفها منهم ان هي بتستخدم كإميونوسبريسنت، كدواء بيقلل المناعة، خصوصا في حالات الأورجان ترانسبلانت، يعني في نقل الأعضاء. ساعتها بيحتاجوا ان هم يقللوا المناعة عشان الجسم يقللوا مقاومة الجسم للجزء الغريب اللي هيتزرع جوه الجسم. فالكورتيكوستيرويدز من اكتر الحاجات اللي بتستخدم ساعتها كاميونوسبريسنت. بيستخدم كمان كانتي انفلاماتوري، بتستخدم في علاج الاديسونز ديزيز. اديسونز ديزيز هو بالظبط عكس الكاشنج سندروم. الكاشنج هو نتيجة زيادة الكورتيكوستيرويدز، الاديسون هو نتيجة نقص الكورتيكوستيرويدز، ومش كورتيكوستيرويدز بس، لا ده نقص الافرازات بتاعة الادرينال جلاند اللي من ضمنها طبعا الكورتيكوستيرويدز. فبيحصل عكس بالظبط الكاشنج سندروم، فساعتها بيستخدم الكورتيكوستيرويدز، بتستخدم في التريتمنت. يبقى قلنا immunosuppressant، بتستخدم كأنتي انفلاماتوري، بتستخدم في الاديسونز ديزيز، وكمان بتستخدم كادجيوفنت، يعني حاجة مساعدة في علاج السبتيك شوك والهايبو بيتيوريتيزم. السبتيك شوك اللي هي الصدمة التسممية، يعني انفكشن، بكتيريا بتدخل الجسم بصورة عالية جدا لدرجة ان هي بتوصل للدم، بيبدأ يحصل ليكج لبقية اعضاء الجسم، يعني بتأثر على بقية اعضاء الجسم، وممكن توصل كمان للجسم. الكورتيكوستيرويدز بتستخدم في الحالة دي كحاجة مساعدة، لكن طبعا مش هي اساس التريتمنت. الهايبوبيتيوريتيزم اللي هو بتقل الافرازات بتاعة البيتيوتري جلاند اللي هي الغدة النخامية في المخ، بيستخدم برضو الكورتيكوستيرويدز ساعتها كحاجة ادجيفنت، كحاجة مساعدة في التريتمنت. احنا كده خلصنا اول حاجة الريليفرز، تاني حاجة الكنترولرز. اتكلمنا على اول حاجة فيهم اللي هي الكورتيكوستيرويدز، تاني حاجة فيهم اللي هي اللابا لونج اكتنج بيتا 2 اجونست زي سالميترول، فورميترول، والبامبيوتيرول. ناخد بالنا ان هنا اسمه سالميترول، لكن السابا كان اسمه سالبيوتامول. اللونج اكتنج بيتا اجونست اللي هي اللابا بتستخدم in combination مع الانهيلد كورتيكوستيرويدز في المانجمنت بتاعة الأزمة، لكن ما بتستخدمش في الأكيوت أتاك. هي أدوية كنترولرز، يعني بتستخدم في الكنترول بتاع الأزمة عشان تقلل حدوث الأتاكس، لكن مش كتريتمنت للأكيوت أتاك. اللي بيستخدم في الأكيوت أتاك تاني هو السابا أو الساما. مود اوف اكشن بتاعها بتعمل ريلاكسيشن للبرونكيال سموث ماسل، يعني هي برونكو دايليتور عن طريق الاكتيفيشن للبيتا 2 ريسبتورز
زي ما شفناها على الخريطة. سايد افكت بتاعها بتعمل هيدك، بتعمل هايبرتنشن، تزود الضغط، بتعمل هايبرجلايسيميا، بتزود السكر. في نوت مهمة جدا على اللابة. اللابة عليها تحذير ان هي مينفعش تستخدم لوحدها، بتستخدم ان كومباينيشن مع الانهيلد كورتيكوستيرويدز او الكورتيكوستيرويدز بصفة عامة، لان هي لو استخدمت لوحدها لقوا من خلال الترايلز، من خلال التجارب، ان هي بتزود حدوث الدس. يبقى use without inhaled corticosteroids is contraindicated as it increase asthma related death. عشان كده بتستخدم مع inhaled corticosteroids. كده احنا خلصنا اول حاجة الريليفر السابة والسامة، تاني حاجة الكنترولر corticosteroids واللابة، تالت حاجة هي الادوية البريفنتر، الادوية اللي بتمنع حدوث الازمة. هنتكلم فيه عن الليوكوتريين موديفايرز والماست سيل ستابيلايزر والمونوكلونال انتي بودي. مكانهم فين هنا؟ الليوكوتريينز موديفاير هي بتقلل واحد من الانفلاماتوري ميديتورز مهم جدا هو الليوكوتريين. هنا عايزين نتكلم عنها بالتفصيل شويه. الليوكوتريين ده بيجي منين اصلا؟ بيجي من التكسير بتاع الاراكيدونيك اسيد اللي هو المكون بتاع السيل ممبرين بتاع الخلايا. اراكيدونيك اسيد هو المكون بتاع السيل ممبرين بتاع الخلايا، بيتكسر بانزيم الكوكس 1 والكوكس 2 واللايبوكسجينيز. لو اتكسر باللايبوكسجينيز بيطلع ساعتها الليوكوتريين اللي هي اصلا انفلاماتوري ميديتور، بتروح تعمل انفلاميشن وبتروح تعمل برونكو سبازم. فكرة الليوكوتريينز موديفاير ان هي بتوقف الانزيم ده بس كده، بتوقف اللايبوكسجينيز وبالتالي بتقلل الليوكوتريينز. يبقى الليوكوتريينز موديفاير المود اوف اكشن بتاعها هي specific lipoxygenase inhibitor which inhibit leukotriene formation which contribute to inflammation mucus secretion والبرونكوسبازم، زي المونتيليوكاست، زي الزافيرلوكاست، وزي الزليوتون. سايد افكت بتاعها بتعمل هيدك، بتعمل ابدومينال بين، وبتعمل نوزيا اللي هو الاحساس بالقيء، والفوميتنج اللي هو القيء. دي اول حاجه في البريفنتر. تاني حاجه اللي هي ماست سيل ستابيلايزر. برضو عايزين نتكلم تفصيل شويه عن الماست سيل. ده شكل الماست سيل، بيبقى عليها ريسبتور. لما بيحصل ان الانتيجين او الالرجين بيعمل كومباينيشن مع الريسبتور ده، بتبدا الماست سيل تفتح ويخرج هنا، يحصل دي جرانيوليشن، ويبدا يخرج الهستامين اللي هو انفلاماتوري ميديتور اللي هو بيعمل الاعراض بتاعه الانفلاميشن. فكره الماست سيل ستابيلايزر ان هي بتقفل الريسبتور ده، تمام، فبتقفل خروج الهستامين من الماست سيل. يبقى الماست سيل ستابيلايزر ميكانيزم اوف اكشن بتاعها prevent the mast cell from releasing الهستامين، وكمان ليها تأثير على الليوكوتريينز which is responsible for الانفلاميشن، زي الكرومولين والنيدوكروميل. النيدوكروميل ده ليه اسم تجاري اللي هو تايليد انهيلر، بخاخة اسمها تايليد، مهم برضو ان احنا نعرفها. والكيتو تي في دي اللي هي الماست سيل ستابيلايزر. الماست سيل ستابيلايزر دي كمان تستخدم في، ليها استخدام مشهور في اللونج تيرم كنترول للازمه في البريجننت وومن. لما تكون في الفيميل البريجننت بيعملوا لها تعمل كنترول للازمه، بتستخدم ساعتها الماست سيل ستابيلايزر، وخصوصا الكرومولين والنيدوكروميل، ده من اشهر الحاجات اللي بتستخدم في البريجننت وومن. تالت حاجة في البريفنتر اللي هي المونوكلونال انتي بودي. المونوكلونال انتي بودي برضو بتشتغل على الماست سيل، بس في حالة واحدة بس. الانتي بودي اللي هو الاي جي اي ده الطبيعي بتاعه ان هو موجود في الجسم. لما بيزيد الانتي بودي ده بيبدأ هو نفسه يعمل بايندنج على الريسبتورز بتاعة الماست سيل ويبدأ يخرج الهستامين. في الحالة دي بيبقى التريتمنت اللي هو المونوكلونال انتي بودي بيشتغل. يعني المونوكلونال انتي بودي ما بيستخدمش الا لو السبب في الازمه هو الاي جي اي، الانتي بودي اللي هو الاي جي اي. يبقى المونوكلونال انتي بودي اللي هو الاوماليزوماب اللي هو الاسم التجاري بتاعه زولير، هي حقنه بتتاخد على فترات طويله
دي بتستخدم في التريتمنت بتاع المودريت تو سيفير بيرزيستنت ازمه، لما خلاص يعني كل التريتمنت التانية اتجربت وما جابتش نتيجه ولسه الازمه مودريت او سيفير. وكمان ما بتستخدمش غير في العيانين اللي اكتر من 6 سنين، يعني هي ما بتستخدمش في الاطفال اقل من 6 سنين، بتستخدم في البيشنت اكتر من او يساوي 6 سنين with proven IgE mediated sensitivity، يعني اللي اتعمل لهم تحليل بتاع الIgE وطلعت نسبته عالية، وطلع هو اللي مسؤول عن الأزمة أو عن الألرجي اللي حاصلة. المود اوف اكشن بتاعه inhibit ال IgE binding to ال IgE receptor على الماست سيل. السايد افكت بتاعته injection site pain اللي هي او irritation، اللي هي بتعمل irritation في منطقة الحقن، وليها ريسك للفينس ثرومبو امبوليزم. الفينس ثرومبو امبوليزم دي